السلام عليكم ولا حول ولا قوة إلا بالله. نتوكلوا على الله. إذا كنا درنا في البارتي الأولى ديال الفيديو اللي شاهد الفيديو كنا درنا النهايات بشكل عادي. دابا غادي نحاولوا نتحولوا للنهايات المثلثية. فاش كنهضروا على النهايات المثلثية كنهضر على القوس، كنهضر على السينيس، وكنهضر على طونجون. نحاول نجمع بعض النهايات ماشي كلشي، ولكن إن شاء الله في التمارين اللي جايين غادي نحاولوا نتطرقوا لأمثلة أخرى. إذا هنا كاين الكوسينيس، كاين السينيس، ثم الطونجون. هنا خدينا بعض النهايات في هذا الجانب هذا، وحسوا بالنهايات التالية. الليميت ديال إكس فاش كيمشي للصفر، فاش كيمشي إكس عند صفر، فاش كيزيد إكس عند زيرو، ديال طونجون 3 إكس على سينيس 2 إكس. ثم هذه كل مثال غادي نحاولوا نكتشفوا فيه قاعدة. إذا ورقة وقلم وكتب معايا هاد القواعد هادو حيت غتحتاجهم وضروريين، وإن شاء الله في نهاية ديال الفيديو غنعطيو البرهان ديال هادو. إذا عندنا هاد 1 2 3 ثم 4 ثم 5. هادو من أهم القواعد ديال النهايات وديال التحويلات اللي غنحتاجوهم في البكالوريا. غير في الفرد الأول، وما في الموحد وداكشي ما كيكونش هادشي مطلوب وماشي ضروري. من بعد غادي نعطيو البرهان منين جابو هادي، شنو هو السبب ديال هادي، شنو هو السبب ديال هادي، وشنو هو السبب ديال كل واحدة على حدة. إذا ننطلقوا إن شاء الله على بركة الله. إذا عندنا النهاية الأولى هي النهاية فيها الطونجونت مع السينيس. إذا عندي نهاية ليميت إكس غنحولو بصفر ولا إكس غيزيد عند صفر ديال طونجونت 3 إكس مقسوم على سينيس 2 إكس. إلا عوضت بشكل مباشر غيعطيني شكل غير محدد. إذا غنفكر شي طريقة باش تعطيني شي شكل معروف، الشكل اللي غنقدر نوصلو انا ويكون هو هذا. أول حاجة غنشوف هنايا إكس فاش كيمشي للصفر، غنمشي نقلب في القواعد ديالي بخمسة على إكس فين كيمشي للصفر. الطونجون ها هو. إلا لقيتي إكس، إذا هنا سمحوا لي هنا التي، إلا لقيتي التي كيمشي لصفر وكان عندك التي هنا وقدرتي تجبد التي هنايا، الليميت كاملة غتمشي لك لواحد. إذا داكشي غادي ندير هنا، غنفرق هكا، غنفرق هادي باش كل وحده نخدمها بوحدها هكا. هادشي راه معقول، الفوق في الفوق غترجع للفوق هذا سوالو. اذا هنايا اشنو خصني داك العدد اللي كيكون في وسط الطونجون نقسم عليه. داك العدد اللي كيكون عندي هنا في وسط الطونجون خصني نقسم عليه. اذا هاد العدد هذا خصني نقسم عليه هنا، وماشي غير غنجيو نقسم عليه. الا بغيت في الرياضيات كامله ولا بغيت نقسم على شي حاجه نضرب فيها باش يكون داكشي متكافئ بحال ما درت والو. متفقين؟ نمشي للسينيس عاوتاني. السينيس عاوتاني شنو كنعرف عليه؟ السينيس خص داكشي اللي الوسط بحال الطونجون، داكشي اللي الوسط نقسم عليه ويعطيني في التالي واحد. اذا نقسم هنايا على 2 إكس ونضرب فيها هنايا. فهم؟ اذا ضربت في 2 إكس داكشي كيكون عندي هنا، داكشي اللي كاين عندك هنا حاول تجبدو 2 إكس هنا 2 إكس. متفقين؟ اذا هنايا اش غتعطيني هادي غتعطيني واحد، حيت الا هزيت هاد 3 إكس غادي نقول كاع انا باش نبين كاع المصحح بوضع تي كتساوي 3 إكس في هاد الحالة، وهنا بوضع تي ولا واحد إكس كبيرة واحد آخر كيساوي 2 إكس ونخدمها. إذا هادي غتعطيني واحد. ليميت ديال إكس فاش كيمشي لصفر ديال طونجونت 3 إكس مقسوم على 3 إكس غيعطيني واحد. والليميت ديال إكس فاش كيمشي للصفر ديال سينيس 2 إكس على 2 إكس غيعطيني حتى هو واحد. إذا هادو غيعطيوني واحد وهذا غيعطيني واحد، هذا كامل غيعطيني واحد وهذا كامل غيعطيني واحد. إذا ها واحد واحد. اشنو غيبقى ليا في النتيجة كل ديال هاد النهاية؟ غتبقى ليا 3 إكس ليميت فاش كيمشي للصفر ديال 3 إكس على 2 إكس. 3 إكس على 2 إكس نختزل، غتبقى ليا النتيجة هي 3 على 2. إذا نرد البال هنايا فاش كتكون عندي الطونجونت ولا السينيس نحاول نرد البال لهاد القواعد هادو ونجبد. إذا إلين دو تي لا ليميت ديال تي فاش كتمشي لصفر ديال الطونجونت ديال تي على تي، داكشي اللي عندي وسط هنا مقسوم على داكشي لتحت. كذلك حتى السينيس، وهكذا غنتمكن بانني نخرج اي نهايه على هذا الشكل هذا. كما كانت النهايه على هذا الشكل هذا نضرب ونقسم. ندوز للنهايه الثانيه.
إذا النهاية رقم جوج. النهاية رقم جوج شنو عندي فيها؟ عندي النهاية ليميت ديال إكس فاش كيمشي لصفر ديال السينيس جوج إكس ناقص واحد مقسوم على إكس. من الأفضل في النهايات فاش كتكون كتحسب النهايات ديال المثلثية كتفرق، هادو يتعزلوا كل دالة تعزل بوحدها من الأفضل. إذا هنا غنحاول نفكك المقامات. إلا كانت عندك واحد أ ناقص بي مقسومة على سي، راه عندك الحق دير أ على سي وتحتفظ بالإشارة سواء كانت ناقص أو زائد. ناقص أو زائد بي على سي، هاد بحال ضمير. إذا هي الليميت ديال إكس فاش كيمشي للصفر ديال سينيس جوج إكس على إكس بالحقي ناقص وكتعطي الزائد دير زائد ناقص واحد على إكس. متفقين؟ ونخدم هاد النهايات. إذا هاد النهايات باش نخدمها ما يمكنليش نعوض. هنا راه عندي جوج في إكس وهنا عندي هي الإكس، والقاعدة كتقول لي ديك التخربيقة اللي عندك هنا جبدها هنايا، جبدها لتحت. إذا هذاك الشيء كيكون عندي هنايا خصني هنا جوج. إذا غادي ندير جوج ونضرب في جوج باش يكون هادشي متوازي. إذا هادي نحيدها دابا صافي، راه بانت لنا بأنها غتعطيني واحد، غتبقى ليا جوج ناقص واحد على صفر. هنا غناخدو صفر بليس اش غيعطيني واحد على صفر بليس واحد على صفر بليس غيعطيني بليس لانفيني. إذا واحد على صفر بليس لانفيني، فهاد الناقص هي موان لانفيني كنتيجة نهائية. إذا هادي النهاية رقم جوج. ثم ندوزو للنهاية الثالثة. إذا كتمنى تكون باينة هادي. ندوز للنهاية الثالثة. النهاية الثالثة شنو عندنا فيها؟ هي ليميت ديال صفر ديال سينيس 3 إكس مقسوم على طونجونت 7 إكس مقسوم على طونجونت 7 إكس. إذا حنا نحاول نفكك ديما سينيس 3 إكس، مننساش هنا النهاية، الوقت ما كاينش، المهم النهاية مننساش هنا. إذا سينيس 3 إكس مضروبة في واحد على طونجونت 7 إكس. إذا تساوي هاد سينيس 3 إكس راه ما كافياش تبقى بوحدها، خص داكشي اللي كاين هنا نقسم عليه. إذا هي سينيس 3 إكس مقسوم على 3 إكس، ولكن مشات نضرب في 3 إكس باش يكون هادشي واحد. ضربت أنا في 3 إكس قسمت على 3 إكس، ما درتش والو. نمشي للطونجونت واحد على طونجونت 7 إكس نقسم على 7 إكس من حقي، ولكن نضرب فيها كذلك الثانية، لأن باش ما نختار الوضوح نضرب فيها هنايا في 7 إكس باش حتى إلا جيت نختار نرجع لبلاصتي ويكون هادشي منطقي. إذا هادي اش غتعطيني؟ غتعطيني واحد. هادي اش غتعطيني؟ غتعطيني واحد. واش غيبقى ليا في النتيجة؟ 3 إكس على 7 إكس، ومننساش لا ليميت، الليميت ديال صفر. غنحيد إكس مع إكس، اش غتبقى ليا؟ 3 مقسوم 7. إذا 3 النتيجة هي 3 على 7 كنهاية أخيرة. إذا طوبة هاد النهاية هادي سالينا منها، دابا غادي نحيدها. إذا حاولوا تنقلوها حاولوا توصلوا للنتيجة بوحدكم. ما فهمتش شحال قريت الفيديو اللور وغيتأكد كاع من النتيجة. إذا هنايا غنمشي لا ليميت الأخرى. ديما الليميت ديال إكس جوج سينيس ديال إكس أس 2 ناقص جوج إكس مقسوم على إكس ناقص جوج. إذا ديما اشنو غادي نحاول نبقى ندير؟ هادشي اللي عندي هنايا غنحاول نجبدو هنا، هادشي اللي عندي هنا غنحاول نجبدو هنا باش بالسلامة هذا كبر من هذا. هذا عنده أس 2 ما عندوش، يعني خاصو واحد إكس نضرب فيها. هذا عنده إكس هذا ما عندوش، يعني إلا ضربت هذا الطرف كامل في إكس راه غنلقى هذا. إذا نضرب في إكس ونقسم على إكس. إذا إلا ضربت في إكس وقسمت على إكس راه ما درت والو، راه كيتسمى المرافق، يعني ضربت في مليار وقسمت على مليار بحال ضربت في واحد، ما درت والو. إذا غتعطيني الليميت ديال إكس جوج، اش غتبقى ليا؟ سينيس ديال إكس أس 2 ناقص جوج إكس على إكس أس 2 ناقص جوج إكس. علاش لقيت هذه كي درت؟ جبتها إكس في إكس، إكس أس 2 إكس في جوج إكس مضروب في واحد إكس اللي ضربت فيه على ضرب.
هذا شنو غتعطيني؟ قلنا واحد. ومن الافضل نبقى ندير المضمون الصحيح ديالي بوضع اكس اس 2 ناقص جوج اكس كتساوي لي واحد تي. الا كان اكس كيمشي لجوج تي غيمشي للصفر. الا كان اكس كيمشي لجوج يعني الا عوضت اكس بجوج، الا عوضت اكس بجوج اش غتعطيني هنايا؟ 4 ناقص 4 يعني تي شحال غيساوي ليا؟ تي غيساوي ليا صفر. هذا هو التأويل. يعني غادي نكتبها له الا كان اكس كيمشي لجوج كما طلبتو مني في التمرين راه تي غيمشي للصفر. وفين ما لقيت اكس اس 2 ناقص جوج اكس غنبدلها بتي. اذا هذا هو تغيير المتغير. دابا غنبدل، اذا اكس غيبقى على برا، هذا صافي راه محسوب بوحدو، هو غيعطيني جوج. بقى لي المهم، اذا غتعطيني الليميت ديال تي. انا بدلت اكس باش بدلتو بالتي. علاش غيمشي تي لصفر؟ الا مشى تي لصفر راه بحال مشى اكس لجوج. داكشي اللي لقيتي في لا ليميت ديال تي كتمشي لصفر راه هي مثل لا ليميت ديال اكس كتمشي لجوج، ديال سينيس تي مقسوم على تي مع عاوتاني ليميت بوحدها ديال جوج ديال اكس. هادي غتعطيني جوج وهادي غتعطيني واحد. الناتج هو جوج في واحد. جوج في واحد، هادي غتعطيني جوج وهادي غتعطيني واحد. اذا جوج في واحد شحال غتكون النتيجه؟ هي جوج. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هنا فرقت بعدا. اكس يمشي بوحدو يعطيني اتساع، وتبقى لي هادي اللي فيها المشكل. هادي اللي فيها المشكل لا ليميت انا عندي في القاعده لاش كتمشي للصفر وانا عندي هنا جوج. اذا غادي ندير تغيير المتغير اللي غادي يديني للصفر. اللي غيديني للصفر سهل. غنفكر باش غنعوض اكس هنا باش يمشي هذا كامل للصفر. اذا عوضناه بجوج، جوج اس 2 هي ماشي جبتها من راسي ولا عندي في التأويلات. جوج اس 2 هي 4، 4 ناقص 4 غتعطيني الصفر. اذا تي غيمشي للصفر. اذا هنايا هادي فيما يخص هاد النهايه هادي. غندوزو شويه دوك لي ليميت الاخرين باش نزيدو نخدمو شويه هاد القواعد اللي مازال مخدموش مازالين ناعسين عندنا هنايا. اذا اش عندي النهايه ديال اكس فاش كيمشي لاش للصفر ديال سينيس 4 اكس مقسوم على السينيس. شوف السينيس الفوق والسينيس لتحت. سينيس 5 اكس. اذا فاش يكون عندك الصفر انا ماشي يكون عندك اي عدد، انا ما كنقولكش جبد لي الاعداد الاخرين، انا كنقولك جبد لي غير الصفر. اذا فاش يكون عندك هنا الصفر اكس كيمشي للصفر وتكون عندك هنا المهم كيما بغاو يكون عندنا نامبورت واش جبنا. الا عندي هنا المهم السينيس وهنا السينيس، ها كنخدم بهادي سينيس ا اكس مقسوم على سينيس بي اكس. غتهز غير دوك المعاملات غير هادوك اللي عندك هنايا. اذا اشنو غناخذ انا هنايا؟ مباشره غناخذ بلا ما نترتب 4 على 5. القاعده راه عندي في الخاصيات ديال الرياضيات. اذا عندي هنايا 4 على 5 ناخذها، ولكن الا كان الكوس هنا ولا شي حاجه لا، خصني يكون عندي السينيس مقسوم على السينيس وناخذ النتيجه ونحطها حسب القاعده اللي عندي. اذا هنايا زدت واحد لا ليميت باش تفهموا نفس داكشي اللي درنا في السينيس غادي نديرو حتى في الطونجونت. اذا اش غتعطينا هنايا؟ اذا راه بحال الطونجونت بحال السينيس كيف كيف. اذا الطونجونت اشنو غيعطي؟ اذا طونجونت 8 اكس على طونجونت 3 اكس. كناخذ غير هذا الناتج هذا حيت نفس القاعده. اذا هي 8 مقسوم على 3 بحالو بحال السينيس كيتشابهوا في هذه القاعده. اذا القاعده راه معلومه يعني داكشي اللي تحت لك هنا انت بالتالي. اذا حيدوا لنا هذه وندوزو لوحده اخرى زدتها الان هي هذه، هي المثال الاخر. اذا الا كانت عندك النهايه كتمشي لواحد العدد اللي هو على 4 ديال جوج سينيس اكس ناقص جذر جوج مقسوم على جوج كوس اكس ناقص جذر 2. اذا هنايا غنحاول ما امكن نجبد واحد السينيس ديال ا. جبد واحد السينيس ا. اذا هنايا هاد السينيس بعدا خصو يبقى خاوي كيما هنا كيما عندي في القاعده. هاد السينيس غنحاول نخليه خاوي. دابا باش نخليه خاوي غنعمل بجوج. اذا غتعطيني في بي على 4 غادي نعمل الفوق بجوج غتعطيني سينيس اكس غنحيد لها جوج. هادي ما عندهاش غادي نركب لها جذر جوج ونقسم على جوج. التحتاني كذلك نفس المشكل الكوسينيس يبقى بوحدو. اذا جوج عامل الكوس اكس ناقص جذر جوج على جوج. اذا غتمشي هاد جوج مع هاد جوج كنتيجه
ونشوف هاد النتيجه هادي كي غادي ندير الاول، كي غادي ندير نجبد جذر جوج هنايا، كي غادي ندير نجبد واحد السينيس هنا. اذا كيما كنعرفوا كتذكير كوس بي على 4 كيساوي سينيس بي على 4 كيساوي جذر جوج على جوج. هذه قاعده عندنا استخرجناها من الدائره المثلثيه. اذا هنايا اشنو جذر جوج على جوج راه بحال سينيس بي على 4، وجذر جوج على جوج راه بحال كوس بي على 4. اذا غادي نبدل، يعني هي الليميت ديال اكس فاش كيمشي البي على 4 فاش كيقول البي على 4 ديال سينيس اكس ناقص سينيس بي على 4. هنا وصلت للنتيجه اللي بغيت، مقسوم على كوس اكس ناقص كوس بي على 4. دابا شنو بقى لي؟ بقى لي نجبد هاد اكس ناقص ا، اكس ناقص ا هنايا ونجبد في الجهه الاخرى اكس ناقص ا. اذا هنايا الا بغيت نزيد هادي غنحاول نفككها. اذا غنفكك غتبقى لي الليميت فاش كيمشي اكس لبي على 4 ديال سينيس اكس ناقص سينيس بي على 4 مقسوم على اكس ناقص بي على 4. انا درتها هنايا نبقى عاقل عليها، وندير مضروب في 1 على كوس اكس ناقص كوس بي على 4 مقسوم على اكس ناقص بي على 4. اذا بحال ما درت والو، هذيك اكس ناقص بي على 4 غنختزلها مع هذه بحال ما درت والو، ونرجع للمتفاوته الاولانيه ديالي. يعني الا بغينا نكملوا دابا هذه القاعده هذه، اذا هذه شحال غتعطيني؟ هذه غادي تعطيني النتيجه هي كوس ا. اذا غتعطيني لان غتعطير غادي نمشي شويه الماركور هذا. اذا هنا تكميله غنكملوا. دابا شنو غتعطيني هذه؟ هذه غتعطيني كوس ا، كوس هذاك العدد اللي درتي اكس ناقص ا. اذا كوس بي على 4. حتى السينيس عنده قاعده ديالو، حتى الكوسينيس عنده القاعده ديالو. الا بغينا نزيدوها عليها فاش كيمشي بواحد ا كوس اكس ناقص كوس ا على اكس ناقص ا غيعطيك ناقص سينيس ا. اذا نفس النتيجه هذه غتعطيها لي عاوتاني هذه كوس اكس ناقص كوس بي على 4 على اكس ناقص بي على 4. شكون هي هذه؟ هي ناقص سينيس ديال بي على 4. اذا النتيجه شنو غيكون عندي؟ الناقص غيطلع لفوق وغتبقى عندي كوس بي على 4 شحال هي؟ جذر جوج على جوج، وهذه جذر جوج على جوج. حيد عليها الجوج وحيد عليها هادشي كامل واختزل، اشنو غيبقى لك الناتج؟ هو ناقص 1. انا نتمنى توصلكم الفكره ديال هذا الكوس في هذا النوع هذا، حيت هذا شي شويه اللي خصني نعمل نفكر في التعمير من اليوم. اذا دابا غادي ندوزو للبرهان. اذا الان غنحاولوا نعطيكم واحد المبرهنه كنا كنخدموا بها يعني في ايامات ديال الاخر ديال القرايه، المهم ماشي مشكل. اذا هنا هاد المبرهنه هذه غير تخدمها في الوسخ، سميتها مبرهنه لوبيطال. اذا هاد المبرهنه هذه غتخدمها في الوسخ، انا كنقولها وكنعيبها، خدمها في الوسخ غير باش تاكد من النتيجه باش غتوصل، ولكن باش تعطيها بالفرض وكذا راه ما بقاتش كتقبل، يعني ما محسوباش. ولكن مزيان تزيد للراس وتاكد بالنتيجه بعدا في الوسخ ديالك، ومن بعد يجي هو التيسير. اذا مثلا نبرهنوا على هذه بانها كتساوي مبرهنه لوبيطال. اش كتقول لك مبرهنه لوبيطال؟ الا كانت عندك واحد الليميت ديال واحد اكس كتمشي ل ا ديال واحد الداله اف اكس على جي ل اكس، فراه هي هذه شنو هي؟ هي الليميت ديال اكس فاش كيمشي ل ا ديال اف بريم على جي بريم. اذا اشنو غدير نتا؟ غادي دير اف بريم على جي بريم، بمعنى بان هاد المبرهنه هادي كتقول لي بانه الا بغيت نحسب واحد ليميت ديال واحد الحدوديه على حدوديه ولا واحد الداله على واحد الداله، كندير هاد الحدوديه غادي نعوضها. ناخذ مثلا انا بغيت نحسب لا ليميت، مثلا تعطيت لي واحد الليميت كيما بغيتي تكون، انا غنعطيك غير مثال بسيط انت خصك تخدمها. سينيس اكس على اكس انا عارفه في دماغي بانه واحد، لكن مع ستريس وكذا هادي نسات لي انا هاد واحد هادي،
غادي نمشي ندير في الوثيقه هاد المبرهن هادي بزاف ما غاديش تنسى اليوم ونشوف. اذا شنو غادي ندير ليميت فاش كتمشي للصفر نمشي ندير السينيس الاكس ندير لها بريم وندير حتى الاكس ندير له بريم صافي. باش غنعرف انا هاد السينيس والكوسينيس غنرسم الدائره المثلثيه حدايا شكون حدايا بحال هكا ونعقد هذا راه السينيس هذا الكوسينيس. الا كان هذا الموجب هذا غيكون سالب وهذا غيكون السالب ديال الكوسينيس. يعني الا بغيتي الاشتقاق سير هكا البريم ديال السينيس هو الكوسينيس البريم ديال الكوسينيس هو ناقص السينيس والبريم ديال السينيس شنو غيعطيني هو الكوسينيس مع الناقص غتبقى ليا ناقص كوسينيس. اذا هنايا اشنو غتعطينا هاد النتيجه هادي غتعطيني فوق كوسينيس غتعطيني كوس اكس على واحد حيت البريم ديال واحد البريم ديال اكس هو واحد. بقى دابا غنعوض شنو هي كوس صفر. كوس صفر هي واحد. اذا هادي كنتيجه نفس المشكل حتى في هادي مثلا تعطاتني هاد ليميت هادي ديال واحد ناقص كوس اكس على اكس اس 2. بغيت نحسب الليميت ديالها في صفر في واحد في جوج في نابورت كيما بغا يكون هاد العدد. اذا شنو غندير غادي ندير البريم الفوقاني. الا درت البريم الواحد مشى غيبقى لي صفر. اي عدد ثابت ما كاينش عنده الدرع والدرع كنقصد به اكس صافي غنمشي للصفر. غيبقى لي الكوسينيس. الكوسينيس البريم ديالو هو ناقص السينيس ناقص السينيس. اذا غيعطيني ناقص السينيس مع هاد الناقص هادي شنو غتولي ليا زائد سينيس اكس مقسوم على اكس اس 2. اكس اس 2 بغيتي دير لها البريم هبط الرتبه ونقص واحد. اذا ناقص واحد ما بقى لي والو واخا. دابا اش عطاتني ها سينيس اكس على اكس. سينيس اكس على اكس راه ديجا بينا سينيس اكس على اكس في الصفر راه غتعطيك واحد. اذا اما تزيد دير لها بريم اما تخليها هكا بحال بحال. بغيتي تزيد دير لها بريم تزيد دير لها بريم عندك الحق. الا درت بريم الفوقانيه اشنو غتعطيني غتعطيني كوس اكس وإلا درت بريم التحتانيه غتعطيني جوج. كوس صفر على جوج هي واحد على جوج حيت كوس صفر غيعطيني واحد. اذا الناتج هو واحد على جوج. اذا هذه فقط غير من بعض المصطلحات اللي ختمنا بهم الفيديو ديالنا. وكما قلنا هذه راه ما خدامينش بها ولكن مزيان يتاكد بها بنادم حيت حنا كنا كنتاكدوا بها بالنتائج ديالنا. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله اللي غنبداو فيه بالاتصال.